هذا نهار مبروك علينا ان شاء الله، هذا نهار مبروك، هذا نهار مبروك 5 juillet، la fête d'indépendance. الواحد كي يشوف هكا الاولاد ça fait plaisir، ça vraiment. انا personnellement j'ai plus 74 ans، aujourd'hui j'ai 10 ans، في عمري 10 سنين اليوم. شوف الله يبارك الشبيبة هادو حفظاني ان شاء الله، voilà، ولحقني ربي وراني قاعد نشوف، وبربي ان شاء الله هكا هذا هو الشعب. بربي la jeunesse تاعنا تتثقف. هي الهضرة نعميه، oui justement l'éducation، هذه l'éducation، هذا هو الشيء اللي قال عليه الشيخ باديس رحمه الله، التربية والتعليم، l'éducation et la science. وربي يبارك فيكم والحمد لله رب العالمين. Voilà voilà. يا خوفا شكون اللي جاك؟ شايف فيك الشمس هذاك القطعة سمي. قالين ما نعرف. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب ولا تنسوا تفعيل الجرس.